السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا فيديو جديد. تنسوش يا اخوان تدعمونا وتحطون لايكات واشتراكات. هيا يا اخوان، معنا يهودي ومعنا النور الاحمر. هاي يطلع هي هاي كذا بطقطق. هاي شايفين هنا، هاي هيك كان هين طلع. الحين قاعدة بتلحق فيها. هاي هاي قاعدة بطقطقين تحت. هاي خرافين لفن على الحمام. هاي هاي تحت هيك. بضل معنا طير اسود. بضل معنا طير اسود. هي بالحمام على العالي بس. بس بلد مبين عليه والله. هاي هي مطرف. هاي كمان دي يطلع. ها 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 ها. أيوة بالحمام. هاي طلع والله، شكله بده يطلع. هاي هاي والله ما هو عارف شو عمو بلدي عزاجل. هات نوطي حمامنا، نشيل اللويحة ونشوف هسه ايش شو يصير معنا. هاي الحمام، نوطي حمامنا نشوف شو بده يصير معنا. هاي الحمام طلع وينها؟ هاي الحمام طلع طلع لكن بيكسر هناك الطير. هسه يا اخوان بنقطع ما هي نازلة الحمام. هاي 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 يا اخوان، هاي البلدي ولا ابصر شو اخته. هاي طلع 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 الحمام يا اخوان. كيف نزلت يا الله. انزل انزل يا فرخ، تعال تعال انزل. هاي نزل الفرخ هيك. يمكن يحط، والله ما ظنيت يحط الحمام، بطلت تحط. يا الله الحظ، طلعت جزء البناديق. هاي الطيرة جديدة جبناها، ما بدنا نحكوش اياها. استنوا يا اخوان، خليني احطط الحمام وارجع لكم. الحمام مش راضي تحط، تلعب قاعدة بس تيجي تحط. ايوه ايوه ايوه، هاي حطت حطت. هذا انا وياه صيد صاحب. نقولنا الحمام تنزل تحط. يا الله الطير خلص صحي صحي صحي، مش راح يحط الطير، صدقوني ما راح يحط الحمام. حمام خلاص. طلع طلع الحمام بطل تحط. ابصر ليش. هات ارجع لورا، اقعد على الكرسي. هي فلات فلات فلات، تعي. أبصر وين راح. والله يمكن رجع لصاحبه. هي هي رجع الحمام، رجع الحمام خلاص. رجع اركب، رجع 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 رجع. هيا رجع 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 الحمام. انا مش عشان يطير، بس عشان صاحبه. صاحبه ضرب لي فرخ اليهودي. طير قواس طير. ايش ايش هذا؟ هسه بس نرد نحطط فيه برجع لكم. هو الكشميري يا اخوان. تعال كشمير بطل يحط يا اخوان. مش داري ليش. نعم عرض النور. هسه بلكي رجع حط. تع تع الحمام بطلت جوعانة كمان. فك لا هي. تعال كشميري وحياة الله انه هي الكشميري. هي الطير معه. طلع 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 طلع. خلاص بدوش حاطته حلف يمين.